السلام عليكم نوفل ونبيل وطه. هذا واحد الفيديو اللي غنعملو على شويه د لا كولتور ديال لي ستارت اب والونتربرونيا وشويه ديال واحد الديمو ديال واحد السيت اللي ديجا كيعمل نفس الشيء. هنا عندنا واحد الفيديو واحد اون ايماج فيها how to start a startup. اول حاجه live in the future ahead of your time. ضروري خصك يكون عندك نظره للمستقبل بعيده. هذا الشيء خصوصا الا كانت الفكره جديده وماشي معوده. what is missing in the world. نقدروا نعوضوا كاع what is missing in the world but what is missing in Morocco. يعني واخا تكون فكره ماشي مزيانه ولكن شتيها خدامه فشي بلاد اخرى غتجيبها للمغرب. تقدر ما تبدل فيها حتى شي حاجه، تكلونيها تعمل عليها تعديلات بساطين غير باش تكون موالمه اكثر بالسوق ديال الدوله اللي جبتيها ليها، سواء المغرب ولا غيره. اما من ناحيه شي حاجه الثقافه المغاربه اللي كتخلينا الامور غيمشيو بواحد الطريقه مختلفه، زدتيها انتينا في ديك الفكره وكوبيتيها في بلادك وخليتي اغلبيه الحاجات مزيانين كيف ما كانوا غادي تخدم. write it down and bounce ideas around. خصك واحد الوقت تعمل brainstorming، تجلس تعاون بالكو-فاوندرز اللي مهتمين باش تبداو ليدي وتكتبوا داكشي، تحيدوا الحاجات اللي خصهم يتحيدوا، تعملوا الحاجات اللي خصهم يبقاو. افكار خصوصا الا كانت ليده جديده. ميك ا بروتوتايب. ضروري شي بروتوتيب في الاول، واخا غير ماشي ضروري يكون احسن لوغو ولا احسن بلاتفورم. المهم غير جربوا، عمل فيها غير 10 د الناس، 10 د الاساتذه، 10 د التلاميذ، قدموا شوفوا كيفاش غيمشي. show the prototype to 100 people. يمكن عملت شي بريزونطاسيون في شي يونيفرسيتي وهضرتي لهم على هذا السيت وقلتي لهم راه مزيان حيتاش ولا عطيتي لهم لي غيزون وخدم. غادي يكون ديك 100 الناس اهتموا بزاف بيه ودخلوا له وتفاعلوا معاه. اوكي مزيان. iterate on the prototype until it makes sense. غتبقى تبدل في البروتوتيب وتزيد وتنقص فيه. مرة أخرى كنقول لك إلا كانت شي فكرة جديدة الصراحة وكنتي كتقول شنو غنزيد فيها شنو غنقص فيه، هادشي ما كيمنعش أن حتى إلا كنتي غتكلونيها في المغرب داك لو بلوس اللي كنهضروا عليه اللي هو غتادابتيها للثقافة المغاربة. هذاك لو بلوس تبقى تلعب فيه تقول شنو ناقص ولا شنو كيفاش نقدر نادابتيها أكثر باش تخدم في المغرب بحال اللي كتخدم برا. find a co-founder. هاد ليطاب مهمة. كاين واحد السيت مسمي angel.co فيه الناس لا لي زانفستيسور ولا لي بروغرامور كتقدر تلقى لي كو-فاوندرز، خصوصا كيكون واحد كثر عنده مع البيزنس، اخر ما عندوش مع التكنيك كثر كيشوف كو-فاوندر تكنيك. سي تي او كيردو سي تي او تشيف تكنولوجي اوفيسر. يقدر يكون بروغرامور يقول له نعطيك 20% ولا 30% ولا على حسب ديال البروفيتس اللي غيجيو من بعد. register your C corp. C corp واحد النوع د الشركات الفورم جوريديك. split equity. قسموا مع بعضكم كل واحد شحال ياخذ شحال في المية وعلاش وكيفاش. بالمناسبة كاين واحد السيت مسمي slicingpie.com. إلا فتحته فيه بزاف د الكونتوني على كيفاش نتوما كستارت اب ولا كبروجي كيفاش تقسموا لي بورسونتاج مع بعضكم على حسب واحد كيقول لك الا كنتي كتعمل كذا ولا حطيتي قد الفلوس وواحد قد الفلوس هو كيخدم عليها ساعتين في النهار، انت كتخدم غير نص ساعه، كل واحد شحال يجيب البورسونتاج ديالو. look for funding and build version 1 at the same time. فتش على دي انفستيسور اللي مهتمين انهم يحطوا الفلوس في ايديه بحال هادي. version 1 يعني لا فيرسيون اللي خدامه، ما كاينش شي بيتا ولا فيها لي بوغ ولا ديجا عملتي ليتيراسيون على البروتوتيب صافي. دابا launch let everyone know you have made something. خصك شويه د البوبليسيتي في لي ريزو سوسيو، في جوجل ادسنس، باش ما قدرتي في لي زونيفرسيتي كاع الا بغيتي تمشي كاع لكل يونيفرسيتي في المغرب وتعمل واخا نهار بريزونطاسيون على البروجي ولا قنعتي الناس بانه مهم وريفولوسيونير وما دايرشي علاش ما يعطيوكش شي الوقت باش انك تعمل هاد لا بريزونطاسيون تما. اليونيفرسيتي ما عطاتش داكشي نوفي
وما فهمتش هاد ليسبري اونتربرونيال اللي كاين في المغاربه ولا جون، ماشي مشكل، هضر مع الناس نتينا في الساحه ديال اليونيفرسيتي، ولا صيفط لهم فلايرز، ولا تبقى تفرقهم تما مثلا، ولا خدم الناس يفرقوا هادشي. طبعا كنقول نتينا تقدر تخدم الناس في الاول ولا على حسب، الا كنتي عندك فول تايم جوب ديجا خدام في شي حاجه اخرى ومابليكي فيها، حاجه عاديه ان شي واحد اخر خصو يعمل هادشي. follow up with users, are they coming back؟ l'étape اللي فيها البرا مرسومه. yes they're coming back. الطريق اللي الفوق get to 1000 users، تبقى تحاول تطلع grow 5% a week, hard but proven possible. كل سيمانه يكون عندك 5% اكثر في لي زوتيزاتور. keep growing for another 4 years and at that rate you'll reach 25 million users. إلا بقيتي غير كل سيمانه كيرجع عندك 5% اكثر ديال لي زوتيزاتور، في 4 سنين غادي يكون عندك 25 مليون يوزر. طبعا في المغرب ما غاديش توصل لهذا الرقم، ولكن يمكن يعني نقدروا نقصوا هذا الجول، يعني الهدف نقدروا نقصوه، يكون اقل من 25 مليون يوزر، يكون اقل من 4 سنين مثلا. ولكن خصك تعمل راسك واحد الهدف باش تبقى تعمل الاسباب اللي غيخليونا ديك الهدف يمشي. جربتي بعض الحاجات، جربتي البوبليسيتي، جربتي البوش اوغي، جربتي تمشي ليزونيفرسيتي، غادي تبقى تخمم تعمل دي بارتناريا، تخمم. المهم داك الهدف هو غيكون لانديس واش نتينا ماشي مزيان ولا، ولا كان الهدف غادي يكون ليفور. سينو no they came and left. الطريق اللي لتحت ليوتيزاتور ما خدمتي لي زوتي ديال اناليتيك ديالك، جبرتي انهم يدخلوا ويخرجوا، ولا استعملوه نهار ويومين وخرجوا، يعني ما خدمش داكشي. launch again after iterating، عمل ايتيراسيون اخرى، وشنو خصني نبدل، شنو خصني نزيد، شنو خصني نقص، عمل فيرسيون اخرى ولونسي. عاود قول لهم انا لونسيت، انا عاود نفس البوبليسيتي اللي عملتي هنايا في اللونسمون، بارتي ديال اللونسمون، حفله ديال اللونسمون، لي بوبليسيتي، كلشي باش تقدر تحاول تجيب اليوتيزاتور عاود مره ثانيه. هنايا كاتبين لنا Airbnb launched 3 times، بمعنى Airbnb ما خدمتش من الدقه الاولى. حنا دابا غادي نشوفوا ليستوار ديالها حتى هي عندي هنايا. how Airbnb started, or how 3 guys went from renting air mattresses to a $10 billion company. Joe and Brian, 2 guys in San Francisco, can't pay rent. They think to rent out 3 air mattresses on floor to people and serve breakfast. Air mattresses on floor، غير مطارب ديال الهواء في الارض، ومع البريكفاست اصلا داكشي مسميه air bed and breakfast. They make a simple website, a blog with maps. شوف البروتوتيب ديالهم غير واحد البلوغ، ماشي يعني شي حاجه افونسي ولا جابوا لي ديفلوبور ولا اي واحد يقدر يديماري ان بلوغ يعمل فيه الكونتوني هذا. وما كانوا كيكريو غير 3 ديال اير ماتريسز في لابارتمون ديالهم والبريكفاست بيتسيت. عملوا له الدومين airbedandbreakfast.com، شحال هذيك ماشي دابا، بدلوا الدومين دابا. طبعا داكشي كي ايفوليو كيتبدل على حسب لي زيتيراسيون. 2 men 1 woman showed up paying $80 each. After guests left, they thought this could be a big idea. ساعة قالوا هادي سيت ليدي اللي غادي تمشي تعمل بوم. إلا كانت ليدي ما غاديش تمشي مزيان وخممتي فيها ما غاديش تمشي مزيان، ما كاين حتى شي سبب ان الواحد ينفيستي فيها الوقت والفلوس. They invited former roommates as a co-founder to build the site, Nathan. طبعا الكو-فاوندرز تكون كتعرفوهم عندهم نفس لا فيزيون وباغيين يتامبليكاو في داكشي ومتفرغين لداكشي، 90% ديال حياتهم غادي يبداو يخمموا في داك البروجي، وهذا هو الكو-فاوندر اللي غيكون امبليكي في حاجه. launched at South by Southwest، هذه واحد الكونفيرونس كتكون في تكساس، كنظن في أوستن ولا في دالاس. سي اون كونفيرونس ديال التكنولوجي ديال الانتربرونيا. got 2 bookings.
جوج ناس ديجا ريزيرفاو. Brian, I hope it's not the only idea you are working on. This is a friend telling Brian, I hope it's not the only idea you're working on. المهم صاحبو قال له هادشي ما خدامش ولا قال له الا بغيتي خدام على هاد الفكره غير نسى، حيت انا كنخاف عليك ان هادشي ما يمشيش مزيان في الكارير ديالك. هادشي كاين ان الناس اللي كيبغيو يمشيو في طريق لونتربرونيا كيعطيو كلشي، يعني 100% ديال الوقت ديالهم، ولا تلقاه غير كان كيخدم شي خدمه غير اون ذا سايد باش يخلص الكرا وداكشي. اما الفكره ديالو الاير بي ان بي هي اللي كنعطي فيها كلشي. عمل شي بروجي اخر sold Obama owes cereal before the election $40 each, making first money $30,000. كنظن الحاجز ديال الانتربرونور بعض المرات كتقدر تكون مزيره شويه. هذا راه كيبيع هاد السيريال $40 الوحده في 2008، يعني تقريبا عام من مور ديمارا من يعني هادشي شنو كيبغيو يقولوا لنا في 2008 ان بلا فلوس ما كاين والو، شي ما غيمشي شي موقع. Got $20,000 in first funding from Paul Graham's Y Combinator. Y Combinator واحد الانكوباتور في امريكان كاليفورنيا كنظن، وكل عام كيتخرجوا منه واحد العدد ديال ستارت اب. المهم كيعملوا واحد بحال كومبيتيسيون في الاول، كيعملوا الناس الابليكيشنز كيصيفطوا كيقولوا حنا بغينا نكونوا نتخرجوا من هذا الواي كومبينيتور، حيتاش كيعملوا لهم مينتورين واحد العدد السيمانات كيقريوهم وكيفهموهم ليسبري دو لونتربرونيا، كيفاش تعمل لوفي دو فون، كيفاش تخدم البروتوتيب لما تخدم حاجات بحال هادو. دونك ملي خدا هاد $20,000 وكنظن يكون بدا كيخدم على لو سيت كثر وكيطورو. They were making $200 a week for months, not growing. إلا كنتي كل سيمانة كتعمل $200 you're not growing. تبقى ديما تعمل الشي اللي كتربحو في سيمانة غادي تبقى ديما تربحو في سيمانة، مغاديش يطلع. They realized photos of places were not pretty. Went door to door in New York City and took photos of listed houses. الديور اللي كانوا ديجا عندهم في السيت مشاو طبقوا عليهم قالوا حنا غادي نصوروا داكشي، تصور تاع علاقه اللي عاملين في السيت، حنا غادي نصوروا غنتاكدوا ان داكشي مزيان. اون انالوجي مع ولا با انالوجي مع ان سيت دو توتورين، تقدر تعاون الناس انهم يكتبوا شي ديسكريبسيون حسن على راسهم، تقدر تصيفط لهم ايميل، تقدر تعيط لهم في التليفون كاع تقول له الو فلان شكرا تسجلتي معنا في داك السيت وهذا، ولكن كنظن خصك تصلح كثر داك البيوغرافي ديالك وتزيد الدروس اللي كتعرف اللي عندك ليكسبيرتيز فيهم، لي كور اللي عندك مزيانين وتقدر تعاون الناس بهم فنسيتيهم. ولا مره اخرى عاود كنقول ان الا ما عندكش الوقت تعمل هادشي تخدم واحد طون بلان باش يعمل هادشي فول تايم. ولكن ديك الحاجه خصها ضروري ما تتعمل. كاين بزاف الحاجات اللي كيتعملوا في هادشي ماشي غير حاجه، كيخص واحد نوع ديال التفرغ للخدمه. They made $400 a week, started to grow. ملي بداو كيعملوا التصاور ديال الناس بيدهم يصوروهم براسهم بفاصون بروفيسيونيل. They were rejected by a famous venture capitalist in New York, Fred Wilson. شي واحد مشهور كيستثمر في الستارت اب قال لهم نو، شاف اليدا ديالو ما عجباتوش. و هادشي ما كيعنيش ان انفستيسور سيريو شاف اليدا ديالك ما عجباتوش انك ما غتمشي شي بعيد ولا عمرك ما غتنجح، ولا هادشي كيعني انك طريق واقع بعيده وصافي. Barry Manilow, a famous singer, is a drummer. واحد كيلعب بالباتري. Rents an entire house. دونك شي واحد مشهور خا السيت ديالو وكرا الدار كلها، يعني بداو كيتعرفوا. موراها they raised $600,000 seed round from Sequoia. C'est une levée de fonds
وشي انفستيسور عطالهم 600,000 ما عنديش التايم لاين فوقاش، ولكن هادشي كيبان بين 2009 و 2010. موراها بداو كيكبروا دائما ليتيراسيون، دائما عمل حسن، دائما زيد الحاجات، نقص الحاجات، تيستي، شوف الحاجات اللي كيخدموا خليهم، اللي ما كيخدموش يحيدوا من السيت. بين 2010 و 2011 they raised $7.2 million, then $112 million from many investors and Ashton Kutcher ممثل مشهور. غير في 2010 2011 كان عندهم غير 600,000 دولار د فلوس، ولات 7 زائد 112 كتعطيك 119 مليون دولار. يعني لي زانفستيسور شافوا ان الفكره ديالهم ماشيه عامله بوم، و باغي نتا هما ياكلوا اون بارتي من داك الربح. وهاد الفلوس كاملين ماشي ربح، ماشي في الجيب، يقدروا يبقاو 10 سنين وما كيربحوا حتى شي حاجه. هادشي كله انفستيسمون. هاد الفلوس اللي تعطاو لهم كلهم باش يركروتيو لي بروغرامور، باش يركروتيو بروجيكت مانجرز، باش يركروتيو الناس اللي شدادين في البيع، في السيلز، في الماركتينغ، في الكاستمر سيرفيس. وقعت شي مشكله في شي دار، في شي خصهم يعيطوا لي بارتي اللي كونسيرني ويحاولوا يعملوا ريزوليسيون د ليتيج. شحال داكشي كيزيد يتوسع بواحد الطريقه ما تخيلهاش. يعني خصك الناس المهتمين غير بالاناليز لي دوني اللي ديجا جمعتي، ديرها ساينتيست. يعني هاد الفلوس كلشي راه سي ان انفستيسمون. 2014 $10 billion valuation، الشركه القيمه ديالها 10 مليار دولار. يعني تقدر تقول اتس سكسيس. هو صراحه ملي توصل الشركه ل $1 billion اسمها يونيكورن، يعني كتكون لا فالور ديالها واحد القيمه تقريبا انيغالي في العالم. يعني عدد محدود د الشركات ولا دي ستارت اب اللي بداو من زيرو ورجعت القيمه ديالهم مليار دولار. شفنا هاو تو ستارت ا ستارت اب، شفنا هاو اير بي ان بي ستارت. هذا سي ان اكزومبل كونكري على داكشي اللي كنا كنشوفو قبل. ليدا ديالكم بحال قلت لك راه كاينه، و سماوها هما tutor matching service، tutormatching.com. خدموا على واحد اللوغو بسيط ما فيهاش شي حاجه بزاف، عاملين A بلس وصل هي A و T، ولكن A بلس امريكان جريت النقط ديالو ماشي بحالنا على 20 ولا على 10 نقط. في امريكان A B C D E واخير نقطه هي F. ولا عمل شي واحد شي خدمه مزيانه كتكون A بلس، ولا عملها مزيانه وفلت غير شي حاجه يقدر يعملو الاستاذ A ماينس ولا شي حاجه بحال هكا. ولا ما كيستحقش A يقدر يعملو B، ولكن عمل مجهود كثر يقدر يسميها B بلس. المهم هذه كتخلي اي واحد يدخل هنا كيقول انا كسول عندي F وبغيت ترجع عندي A بلس في الامتحانات. هذا هو السيت اللي خصني ندخلو. about غادي يكونوا غير كيهضروا على راسهم، كيفاش بدات ليدي، كيفاش شكون اللي كيجيريها، واش عند لي زانفستيسور، واش the only website with tutors officially certified by colleges and universities. Le seul site اللي عنده الناس اللي كيعملوا tutoring certifié officiellement par les universités. هنا كيخليك تفتش انترفاس سامبل ما عندك فين تدخل. لا بار دو ريشيرش شابره النص ديال ليكرون، وهنا كتابه كبيره يقول لك علاش حنا اللي كاينين في السوق. لو سيت الوحيد اللي فيه اليونيفرسيتي عاملين لك سيرتيفيكاسيون ديال التوترز اللي عندك. طبعا هذه شي حاجه مزيانه واللي ممكن تنتفع منها من بعد. هنا كتفتش اما التوتر نيم، شي واحد كتعرفو قالوا لك عليه تقدر تفتش عليه يطلع نيشان subject what is programming chemistry maths. المهم اللي كيهمك course code. هذا بقى حيت في المغرب مثلا نقولوا الجبر 1 الجبر 2، في امريكا عندهم ان كود اخر يقدروا يبداو ب 101 الا كان لو كور بازيك. الا كانت كمبيوتر ساينس كتكون CS 101 بحال هكذا، يعني لو كور لو بلو بازيك ديال كمبيوتر ساينس.
اي حاجه. عاده هذا الرقم الاولاني كيكون د العام يعني كانت الا كانت فيها 2 يعني العام الثاني 202 CS 202 غتكون العام الثاني. وهكذا عندهم كودين كورس كود. هذا سي ان سيستم في امريكان هما كيخدموا ما كتقدرش تفتش بها حتى في سكول. لو بغيتي تفتش على ديك التيوتور اللي يكون في المدرسه ديالك في اليونيفرسيتي ديالك باسكو الاغلبيه ديال لي تيوتور غادي يكونوا دي زيتيديون دي زونيفرسيتي وفي الغالب غيتلاقاو مع هذوك لي زيتيديون اخرين اللي باغيين يقراو في وسط لي بيبليوتيك دياليفرسيتي ولا هادي باش يعملوا داك التيوتورين. كيديروا على لي بارتنير ديالهم. مكاينش شي اسماء كبارين بزاف يمكن بيرديو و صراحه اسماء كلهم ماشي كبارين بزاف ولكن بالنسبه لهم بين 2000 ولا 3000 يونيفرسيتي في امريكان ديجا قدرتي تهضر مع شي وحدين ماشي مشكل يعني حاجه مزيانه. ما كاينش MIT ما كاينش ييل ما كاينش ستانفورد هادو البارتنرز ديالهم ما كاينش انا ما غاديش يكونوا لي تيوتور تما ولكن شي بسيط مره هاد لي باج كلهم غادي يكونوا دي باج ستاتيك. privacy policy terms of service support and contact سيت اون باج غادي تخليك انك تلقى شي مشكله في السيت ولا تصيفط لهم. بريس يقدروا يكونوا فيها بريس ريليسز الا عندهم شي مقال ولا هادي صحفي ولا بغاو اخبار اللي الاخبار يقدروا يتناقلوا من هنا. frequently asked questions كاع الاسئله اللي يقدروا يطيحوا على بالك بلا ما تصدعهم support and contact كاينين هنايا مجاوبين عليهم معروفه بالفرونسي بفوار او كيستيون. انا قلت لكم السيت فيه بحال اللي كنا كنهضروا يقدر يكون فيه 7 9 لي باج ما غاديش يكون فيه اكثر من هادشي. students and parents هنايا غادي يكون اكثر يحاولوا يطمئنوك شويه خصوصا فيها parents يحاولوا يطمئنوك ان السيت ديالهم مزيان. all tutors are 100% guaranteed and many are certified by colleges and universities. Step 1 growth through more than 1,000 tutors with expertise in over 400 subjects, sort by price, zip code and subject. Log into TMS tutor matching service in order to message and book tutors directly. Step 3 find the time and date that work best for you on the tutor's calendar, then book your tutor with a credit card. You'll receive a confirmation of your session via email confirming that you are booked. عندهم سيستم كالندريي كتعرف ديك التوتور ولا كان مشغول غادي تقدر تريزيرفي معاه في شي وقت اللي هو مشغول فيه. tutors are university approved. Students rate and review each session كل سيسيون غادي يقول لك هادي دازت مزيان هادي دازت مزيان هادي مزيان 4 ستارز 5 ستارز يعني ماشي كتعمل التوتور ماشي كتعمل الريتين على حساب الشخص ولكن على حساب كل سيسيون كيف ما هي دازت مزيان باش بحال قلنا داك قلتو ان الستارز في booking.com كيطيحوا على حساب الوقت. حتى هنا الا كاين شي واحد ما كيخدمش مزيان راه غادي يطيحوا. for tutors for schools frequently asked questions go board. tutor training عندهم انطرينمون د tutors باش يطلعوا لا كاليتي ديال التوتورز ديالهم يكونوا مزيانين. نقدروا نكليكيو على find a tutor. هنايا هاد لا ريشيرش اش من مدرسه الا بغيتي مدرسه ولا اش من سوجي ولا اش من كورس كود زيب كود اش من الثمن من 10 حتى 60 ولا بغيتي كاع ليميتي include volunteers الناس اللي كيخدموا فابور واللي السيت ما كانوش راه ياخذ منهم شي حاجه. بغيتي تفتش على الاسم ديالو اولا in person tutors الناس اللي كيخدموا يعني in person يجلسوا معاك في القهوه ولا في البيبليوتيك. اونلاين توتورز اللي كيعملوا داكشي بالانترنت. وركشوب هادشي كيبان لي بحال جروب توتورينغ غادي يكون واحد العدد ديال الناس امبليكي ماشي يعني واحد مع واحد ولكن واحد كيقري 5 ولا 6 على حسب وركشوب.
الآخر availability today, tomorrow, this week, anytime. متلقاش the tutor is available. يعني على حساب الكالندري ديالو اللي ديجا هو مسجلو في داك السيت. هادو كاملين دي زاتريبيو اللي نقدرو نستافدو منهم باش شنو غنعملو في داك السيت. هادي هي certified في Hampton University, Casey Miller, Syracuse University. شنو عندها high overall GPA، عندها أكثر من 3.5. high GPA in courses tutored، يعني الكور اللي هي كتقري فيه عندها نقاط فيه عالية. هادي كتقري فابور، كتبغي تجاوبك في أقل من 2 دقايق، عندها 5 stars. حيت شحال اللي عنده الثمن ديالو 18/0/21 الواحد الثمن ديالو. average price is 16.20 per hour. ثمن الساعة. هذا سي ان اكزومبل اللي تقدروا تانسبيرو منه. ليدي راهي سي ان كلون ديال هاد ليدي هادي، يعني ماشي شي ايدي ريفوليسيونير ولا تادابتيها شويه داكشي اللي كاين في المغرب. يمكن لونيفرسيتي في المغرب زعما حتى هما يقدروا يسيرتيفيو التوتورز على حسب. المهم كيخصو يكون ان انفستيسمون دو الوقت باش هادشي كيحل. نشوف هاد جو بورد. اوكي اونلاين توتورينغ ثرو جو بورد. عندهم هاد الطابلو الا بغيتي هو مامبليكي مع اونلاين توتورينغ، يعني ماشي بوحدو الصراحه، وماشي في نفس السيت، راه عندهم في السيت اخر goboard.com مكاين شي بارتناريا معاه. المهم هما كيركزوا على البيزنس اللي هما فيه اللي هو ماتشين. الصح هذا ما هذا مخصوش يكون داكشي متشعب بزاف، يكون بسيط جدا. شوفوا هذه مثلا لاباج ديتاي ديال التوتور، هادشي اللي كاين اصلا. غادي تكون لاباج دو ريشيرش، باج دو ديتاي، اون باج فين كيزيدو داكشي. يمكن اون باج اخرى فين كيقدروا يعملوا البوكين ديال لي سيسيون هذا مع الكالندر، كتعرف واش شي واحد بيزي ولا لا. هنا كتقدر تعمل بوك اور ميساج، تريزيرفيها ولا تعطي فيها ميساج. subjects and courses فين كتقدر هي تعاونك. academic credentials and tutoring experience، فوقاش هي available وشنو الحاجات اللي كتعرف الاكسبيريونس ديالها كتقول. knowledgeable in intro biology information, chemistry information, physics information. senior biology major، هذا راه في العام الاخر ديال البيولوجي. student success center tutor، يعني شي عندهم شي سونتر مسمي student success وهي اون في بارتي. دونك هادشي كامل الكريدنشالز ديالها، شي حاجه اللي باش كتثبت انها جديره بالخدمه. الكالندري ديالها فوقاش هي available من هنا Saturday, Sunday, Thursday, Saturday. reviews anonymous، معرفتش حتى شكون اللي كان ريفيو. presentation، كيفاش يمكن قدمت لو كور. knowledge لو سافوار اللي عندها 3/5. very friendly, would definitely recommend her to anyone needing help with physics. Okay. did very well explaining the homework. وهادو الريفيوز اللي عندها. great, she's really good. okay. نظن هادشي اللي هنايا. السيت عاود كيحاول يقول لك راه حنا ما تخافش على فلوسك وداكشي. 100% guarantee. You book a tutor through our secure payment system via credit card or an available balance. At the time of booking, enter your credit card information, use a pre-existing balance you have with us, or use a voucher. When your payment is made, your session is booked. We hold onto the money for 48 hours after your session. Tutor ما كيتخلصش داك الساعة، في 48 ساعة مور ما كتسالي لا سيسيون. If you are unhappy with your tutoring session, you have 48 hours to request a refund. تقدر تطلب انهم يعوضوك اذا انت ماشي سعيد unhappy.
بلا سيسيون ديال التوتورين ديالك. Simply email help@tutormatchingservice.com and we will resolve the issue the very same day. يحلوا لك المشكلة نفس النهار. Refunds are issued in the form of credit to your TMS account. ما يردوكش الفلوس ولكن يقول لك تقدر تستعمل شي توتورين مرة أخرى، وهادشي اللي يهضروا عليه هنايا. باش تخلص you can use pre-existing balance، يعني ديجا عندك الفلوس في الكونت معاهم، إما زدتيهم بشي طريقة وما خلاوهم عندهم، واما شي توتور ما عجبكش وردوا الفلوس عن طريقه ديال البالانس وكتبقى تستعملها مره اخرى. هادشي كامل كيخصك تخمم فيه، يعني بروسيس كيفاش غادي يكون هادشي، علاش 48 ساعه، وعلاش اختاروها هكذا، شكون اللي غادي يجيري هاد ليتيج بحال هادو the very same day. واحد عيط لك ولا صيفط لك ايميل قال لك راه عندي مشكله مع التوتور ديتو لي فلوسي، هذا خص واحد يبقى يحاول يهدنو كاستمر سيرفيس، اسمح لنا نتفاهم ان التوتور ما عجبكش، هما ماشي كلهم هكذا، حنا عندنا ما احسن، عندنا سيرتيفايد، شوف لك شي واحد اخر، هذا ما تقلقش. المهم كاستمر سيرفيس، الناس كاين عنده لي سبيسياليست ديالو اللي كيخدموا في هذا الدومين، خصو يكون ديسپونيبل. الا دازت ساعه وما جاوبش، انا بالنسبه لي باد سيرفيس، ماشي شي سيرفيس مزيان. طبعا هذه الطريقه الامريكيه، نقدر في المغرب يطوليريو كاع حتى سيمانه عاد ترد لهم الفلوس، ماشي مشكل، يعني على حسب تقدر تادابتي داكشي، ماشي نكونوا ريجيد بحال هذا السيستم هذا. وهنا فين كتبقى لادابتاسيون ديال هاد ليدن للمارشي ماروك. شوف اخر حاجه هي اور تيم. ستيسي شنو كتعمل هنايا؟ over 5 years of experience partnering with universities to provide support services for their surrounding communities. الخدمه ديالها غير partnerships. she manages university partnerships for tutor matching service. مشي عند اليونيفرسيتي كتقنعهم يرجعوا بارتنرز، دونك غتكون كونيكتي مزيان، تعرف فين تدخل وفين تخرج في اليونيفرسيتي، كتعرف لي زيميل ديال ولا كيفاش تدبر لي زيميل ديال لي بريزيدون ديال اليونيفرسيتي ولا فيس بريزيدون ولا شكون ما غادي يعطيها الحق باش تعمل بارتنرشيبس. هذه واحده من بوزيشنز ولا لي بوست اللي تقدر تعمل. Mike has been coding since the age of 12. هذا كيبان لي بروغرامر ماشي بوحدو. manages the programming team for tutor matching service. عندهم تيم ايكيب ديال البروغرامر، هذا he's the manager. He works with school partners on custom technical integrations. Okay. Custom technical integrations. هادشي افونسي طبعا، غادي يكونوا اليونيفرسيتي الا عندهم اما شي سيستيم ديال توتورين ديجا، ولا عندهم شي سيستيم كيخليك انك تختار لي زيتوديون، ولا شي سيستيم كيقول لك شكون اللي سيرتيفايد، يعني بلا ما بشي طريقه اليونيفرسيتي يكون عندها شي سيستيم ديال تكنيك يقدروا هما يقولوا فلان هيز ا سيرتيفايد توتور مثلا، اوتوماتيكمون هذا السيت يعرفها. هذا النوع ديال لي زانتيغراسيون تكنيك اللي كيتكلموا عليهم هنا. Melissa Thomas, over 14 years of experience in higher education learning assistance. Higher education learning assistance. التعليم العالي. learning assistance يعني مساعدة في التعلم، في التعليم العالي. الشيء اللي كتبغي تفهم مساعدة في التعلم في التعليم العالي. عندها 14 عام اكسبيريونس. SI leader, I don't know what SI means. كانت SI leader like tutor, academic coach. She taught student success courses and probation courses at 3 different institutions. Okay. She understands the demands of learning centers and loves to serve as a connecting bridge between technology and implementation. اللي عندها experience في التوتورين واخا اوفلاين ماشي اونلاين، ولكن بزاف د الحاجات اللي عندهم علاقه بالبزنس والاكسبيرتيز فيهم تقدر تكون اوفلاين، خصك تقدر تعاود تستعملها اونلاين. دونك
شي واحد بحال هذا في الادفايزوري بورد ولا في التيم غادي يكون كيعاون. هذا ما كان. نتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم وعطاكم ايديا كثار ووضح لكم كثار كيفاش هذا السيت ديال التوتوريال اللي بغيتو تعملو في المغرب يقدر يكون. طبعا خصكم تخمموا في بزاف د الحاجات بحال كيفاش غادي يخلصوا، واش غيخدموا بورسونتاج بالسيسيون ولا غادي يعملوا لابونمون على حسب كيفاش كتشوفوها نتوما. انا ما كنظنش ان فيه الفلوس بزاف حيت لي زيتيديون في المغرب ما عندهمش الفلوس. لي زيتيديون في امريكان كيخدموا ليل ونهار باش يخلصوا لي كريدي ديال القرايه ديالهم زائد باش يخلصوا الكرا وحاجات اخرين. دونك هو ماشي ما كيبانليش انا سيت ان بروجي ديال الفلوس في المغرب، ولكن كيبان لي ان بروجي سوسيال اكثر من انه ان بروجي ديال الفلوس. المهم باقي بزاف ما يتقال تكتب في الورق باش هاد الليله تمشي كثر. وكنظن ان طبعا نخليها هنايا وصافي نبقى نزيد. المهم شكرا على المتابعه والسلام عليكم.